الوالدة خيرت لكم حلوى تقليدية مطلوبة بزاف، بنينة وتجي تذوب في الفم. بالنسبة لي راح نخير لكم وصفة mini burger، وصفة مطلوبة بزاف في الأعراس في المناسبات. كما راكم تشوفوا الكعكات داو كامل succès على les burgers. لا لا حتى les burgers ناصر والله خرجوا تحفة. لا لوزة نهار السبت 6 تاع العشية على شروق تيفي.